انت فاكرة ان التنظيف العميق يعني بس سكراب؟ لا، جسمك محتاج روتين كامل عشان يبقى ناعم وريحته حلوة كأنك راجعة من سبا بس في البيت. بس الأول عايزاكي تعملي سبسكرايب عشان تنضمي لعيلتنا. أول خطوة إننا نستخدم مية سخنة عشان تفتح المسام وتطر الجلد وتستقبل كل المنتجات اللي هنستخدمها بعد كده. بعدين هتجيبي سكراب الحبيبات بتاعك زي افوفا او سوفت سكان او تيلوفيل ومعاهم اللوفة المغربية. بعدين ابدأي حركي السكراب باللوفة المغربية بحركات دائرية، بس خدي وقتك كده في الدعك، خصوصا الاماكن اللي موجود فيها جلد سميك زي الركب والاكواع. بعد السكراب لو عندك شعر في جسمك فدي احسن مرحله انك تشيليه فيها، لان السكراب بينعم الطبقه السطحيه للجلد فالشعر بتتشال بسهوله من غير ما تعمل اي تهيئ. بعد خطوه ازاله الشعر ما تنسيش تهتمي بمنطقه الاندر ارم وباقي المناطق الحساسه. ممكن تستخدمي كنوع للتقشير سيرم الجلايكوليك اسيد بقطن على المناطق دي وكريم تفتيح مناسب ليك. ولو عايزه تعرفي كل طرق ازاله الشعر بمميزاتها وعيوبها شوفي الفيديو ده. نيجي بقى لخطوة الترطيب والتقشير. بعد ما تنشفي الجسم وجسمك لسه طري هتستخدمي لوشن او كريم فيه مواد ترطيب قوية زي دكتور الفيش او ايوسرين او بايو اي لوشن او ايفا. عارفة كمان لو جبتي زيوت الترطيب بتاعة الجسم زي جليزولايد او ليلوك او جونسون بتبقى اقوى بمراحل من الكريمات واللوشنات، لان عامة الزيوت بيبقى امتصاصها اقوى في الجلد وبالتالي مفعولها في الترطيب بيبقى اقوى بمراحل من الكريمات واللوشنات. ولو عندك اماكن غامقة او عايزة تعملي تقشير اسبوعي ممكن تستخدمي صورة لون يوريا في 15% يوريا وساليسيليك اسيد، يعني هيقشر وهيرطب كمان في نفس الوقت. ده كان الروتين بتاعك اللي هيخلي جسمك ناعم وريحته حلوه طول الاسبوع من غير ما تروحي الاسبوع. جربي الروتين ده مرتين في الاسبوع وهتحسي الفرق من اول مره. ولو حابه اعمل فيديو ازاي تحددي نوع شعرك وتختاري البلسم والشامبو المناسبين ليكي اكتبي لي في الكومنتس وما تنسيش السبسكرايب.